بعد بعثت لي ميل، هي بعثت لي ميل وانا كلمت بسيكوثيرابيوت. المسرح حاجة رائعة. المسرح حاجة جميلة جدا على خاطر يعطيك les outils qui te permettent justement une espèce de distanciation. donc تخلي خاطر ما غير لي كار هذيك راك تغرق ما تنجمش. اللغه ياسر نحبها، اما سورتو نحب لو فات اللي هي توصل. ما تنجمش تخرج حاجة من الكونتكست نتاعها. اي ما كل نجمش. شيء كونتكست، الوقت كونتكست، والبدن كونتكست، واللغة كونتكست. ميرسي يعطيك صح. تسألهم تقول لهم على السلامة والمشاعر، البنات يبكيوا والولاد ما يبكيوش. أطفال الصغيرات كلهم يبكيوا، صدقني 4 سنين يبكي الناس كلها تبكي، عامين كلهم يبكيوا. 9 سنوات وانتي طالع أول حاجة تقول لهم أنا بنية نبكي، ما خويا وليد ما لازموش يبكي. تجمش ما تعيشش غضب. راهو في الحياة الطبيعية البارح نحكي أنا خلود أختي في تليفون، أختي تعيش لبرا، قالت لي والله يا مروه العالم الكل فا مال، اي جو سي كو تو لو موند فا مال. قلت لها مروه فما فرق كبير بينك تو فا مال وتحل الباب تلقى الكيس نظيف والعباد تحترم في القانون وكي تمشي تقضي قضيه تتقضى، وبين انه لو موند فا مال ديجا معناها راهو لا دولور كروز بروفونديمون اون نو، وتخرج تلقى الكيس مسكر والاخر داخل في سونس انتردي يسب فيك، وباش تمشي للبلديه ارجع غدوه ارجع بعد غدوه ارجع بعد غدوه، وتاكل عركه في الاخر والدنيا شاطت بالغلاء وتخدم باش تخلص كريك. راهو فما فمال من فمال معناها. بلا عنوان، مش عنوان حلقتنا، هذا عنوان مسرحية تفرجت فيها من مذكرات حياة لسارة الجربي، كتبتها خلال إقامتها في مستشفى للأمراض النفسية. في يومياتها تساءلت سارة على وجع الروح المتألمة وهي تعيش حالة ذهان نتيجة صدمة كبيرة. منعت سارة الحقانية وكتبت ألمها والتقطته مسرحية محترفة. لكن كيفاش يتحول الألم لكلام، النص، للركح؟ كيفاش نعود نلموا مشاعرنا، نفهموها، نعبر عليها ونقاوموا بها؟ كانت هذه أسئلتي قبل ما نستدعي ضيفتي في الحلقة. مروة المناعي مخرجة العمل ورا الستار، ونادية بالحاج اللي جسدت دور سارة كل تعقيداته النفسية. حلقتنا مش على المشاعر في حد ذاتها، أما على قدرتنا باش نعبر عليها وأدواتها كما اللغة. القدرة هذه مهمة لصحتنا النفسية ومحرك للتفكير في عدالة عاطفية تعترف بإنسانية الجميع. كيفاش نحقق هالعدالة وقت اللي حتى مشاعرنا محكومة بمعايير تسمح للنساء بالبكاء وتعاقبهم على الغضب، وتمنع الرجال من التعبير على احتياجاتهم العاطفية كما البكاء، الخوف، الألم والصدمة، خوفا من اعتبارهم ضعفاء. في الحلقة هذه من مطبخ نسوي نحلوا مساحة للتعبير على المشاعر، مش كحاجة شخصية برك، أما كمسألة نسوية وسياسية زيادة. معكم هيفا ذويب، وهذه الحلقة الرابعة من بودكاست مطبخ نسوي. شو الأغنية اللي حطيتي لنا؟ سي الأغنية متاع فيلم هاولز موفين كاسل متاع ميازاكي. سي فغي توا جو ريكوني. قوم عاملين لها لاكومبانيمون. جو هكا طلعت الهبله تاع الميزانسين. قوم عاملين لها لاكومبانيمون ولاش تمشي في كولوار. faut pas dépasser ce couloir والخيوط وبعد تعمل 4 pas اللي صغار عينيك et tu te remémorises l'espace. هاكو تصحي الجو هاي توتا. نفيفة. الموسيقى اللي حطيتها انت ذكرتني انا بيدي كيف جيت اخمم في الحلقة متاع المشاعر، خممت اغنية أميلي دي ميوزيك دو فيلم. نروح على الفكرة هذه بعدين علاش الموسيقى متاع المسرح ولا متاع السينما، لأنها تعكس حالة وجدانية وواحد أكثر منها هي أغنية فرجتوا عليها ولا. فقعدت وتذكرت داليدا وإديث بياف ونينا سيمون وواحد هذه دخلة موسيقية جزء باش نتفاعل مع الأغنية اللي حطيتها. دونك مرحبا بكم ضيفتي نادية ومروة. كي شنو جا في مخكم كي قلت لكم على الموضوع متاع الحلقة؟ هي نعملوها وكهو محلاها معناها بالحق شي يظل لي ما خديتش حتى 2 ثواني نخمم تاع قلت لها هي بيان سور نجيو نعملوا نحكيو وقوية تحكي فيه الشيء هذا كل معناها. و انا الحقيقه فكره الكوجينه ما انتريغي دايوغ كي جيت قلت يا ربي علاه مش في الكوجينه معناها يا ان تروك بيزار كي سباس دون لي كوزين اون اسبيس دانتيميتي ياسر ما تلقاهاش بلايص اخرين. وديما نحس هذيك بعد الفطور ولا بعد العشاء ويتوي الحديث وتحلى الهدره
وتمشي البلاصة تحس روحك صحيح. تغطس. وتبدا والبلاصه تبدا تمص فيك هكا وانت بالضبط. تبدا حكايات عمرك ما تخيل روحك تحكيها وما Yeah. سا دو توا كم سا. دونك قلت اي علاش ليه معناها نمشي ونحكي نتعرف على هيفا رجال نتعرف على نادية إيه تعرفوا ونتقابلوا ونحكي وي كي باش يضيفك حد معناتها بحذاك باش يمشي للكوجينه يحضر وكل شيء، من بعد يقول لك هاني جايك دقيقه هاني جايك دقيقه، من بعد تمشي بحذاه انت. وبعد من بعد نكملوا ثقيلة اسمع ديما اخر لين نكملوا ديما في اي بيان الكوجينة. سور. اما كان باش بوغ بوندير الحلقة اليوم على فكرة المشاعر، كيف بديت نخمم هي انا نحب نحكي على المشاعر ولا بلوتو على التعبير عن المشاعر. يا اخي قيت لي فما نيونس دو سونس امبورطونت. المشاعر حاجة اي وفكرة نوتر كاباسيتي ديكسبريمي هالمشاعر. الفكرة مربوطة كان بحاجة أنا شوية نخمم فيها وشوية خرجت من عينيا وأنا نحكي لمروة كان نهار نفسر لها في التليفون. قلت لها شوف المصادفة قادتني إني أنا خدمت 5 سنوات معناها من حياتي في موضوع مناهضة العنف مع جمعية نساء تونسية البحث حول التنمية. فخدمت والجمعية كانت عندها سونتر ديبيرجمون معناها مركز إيواء للنساء ضحايا العنف. وأنا ما كنتش في الانفولفد معناها في المرافقة متاع النساء ضحايا، كنت أكثر معناها أنا قارية علوم سياسية فأنا كنت أكثر وصحافة كل فكومبينير أنا أكثر في المناصرة في القوانين في الكتيبة، فمانيش ديريكتومون مع الضحايا. ومع ذلك طالني الكثير. خرجت من لفتورت بالرسمي مهدودة تون نجيو من المشاعر برشا مشاعر فهمت. خرجت من لفتورت مهدودة وأنا واخدة قرار إنه سي ان épuisement بون كان فما مصطلحات تتقال سي ان épuisement militantisme سي ان épuisement professionnel سي ان burn out فما برشا كلمات تتقال على المصطلحات على المشاعر هذيا والناس نحاولوا نعقلوها ونعطيوها حطوها في اطار. نحطوها ونحطيوها في اطار، لكن هي برشا حاجات مع بعضهم. فكره وقت اللي جات الكورونا وضربت الارقام متاع العنف في الخمسة وبعد في التسعة ولا عدد الضحايا متاع العنف اكثر من انك انت تنجم اصلا تتدخل لفائدته، ولات هيك الموجة هيك ولات طوفان معني عرفتك اللي يخشمك. ولات مشاعرك تجاه المسألة مشاعر مربوطة مقترنة بفكرة العجز انك انت ما تنجم تعمل حاجة كبيرة. قادتني هالتجربة هذه ربي ياتيها فهمت لاني انا بعد طورت في بحث لهذا تونا باش نعطيكم الكلمة باش نقول على الفكرة هذه. طورت في بحث على تحليل جندري لقطاع الصحة النفسية في تونس وما راعني انه لا البحث نفسه مرضني كي ما وليتش نشرب كي ما وليتش نتعاطى في المخدرات كي ما وليتش نتعاطى في المخدرات وانا نحلل في قطاع الصحة النفسية في تونس. اكتشفت على ابعاد جديدة الى ان مشيت عم ناول هزتني ريم صاحبتي في بالها باش نعاني في البحث مازال ما تقدم شوى. قصتي تيكي وقالت لي شو نتفرجوا في مسرحية باش تفرهدها. نبدلوا الجو. قالت لي باش نبدلوا الجو ومشينا المسرحية وقت في أيام قرطاج المسرحية تعديت في مدينة الثقافة صحيت وهزينا رواحنا ومشي أنا وصاحبتي نشقت نقل المسرحية فيها تروماتيزم وفهمتي وطبيب النفسية والمصحة النفسية وديجا عندنا برشا من تحكامة باش نوصلوا له بشوية بشوية وحاسة رسيم نغردو وفي نفس الوقت قلت لها شكون اللي يعمل المسرحية دي حلوة برشا دونك فوالا احكي لي انت مرات اللي عاملاها تورطت اقترح انت تورطت وانا اقترفت. اي شكون عملها المسرح؟ والله ما نعرف. المسرحية نفسها بحذايا المسرحية نفسها بحذايا دونك وبعد بالحق شوف الصدفة والله كما نحكي لكم غير حتى شيء نلقى روحي وقتها نسكر فيك الدراسة ماشية بالحق صاحبتي مش بلا تفرهد عليا نمشيو نبدلو جو شوية تفرجنا في المسرحية روحنا هكا سلمت عليك أنا وقتها سلمت عليك عرفت عليك وقتها وكل شيء. وقتها بالحق الجملة اللي قلتها الريم قالت لي ريا محليش منها مروة وكذا وتعرفي حاجة محليها وكل قلت أكيد نقعد نتقابل أنا وياها أنا تقابلنا. هو اللي عامله هو اللي فما دي بروجي كيما انتايتلد يظهر لي تقعد تعيش بيهم مع وين معناها ان فيت انتايتلد بديت بجورنال سارة صاحبتي برشا وجيت بريود تعبت سارة معناها في باريس وقتها ودخلت الاسبيتالات ودخلت في التريب هذا نتاع المستشفيات العقليه وطبيب ودواء وبدل دواء ورجع دواء وسيتي تري تري دور وخليت ان جورنال و à l'époque c'était en 2015 2016 مازلت خرجت من ليكول داكتور انا
قالت لي: "ها هو خُذ واكتب عليه اعمل بيه اللي تحب." وشاءت الصُدف إنه حياة ما تهزك في ثنيّة وحتى سارة وجات مدة ماش نحكي معاها برشا وبعدنا et cetera. مشيت نعمل في الماستر نتاعي في l'Angleterre et c'est غادي نفيق اللي le projet de fin d'études pour le master c'est un projet عندك l'option إنك تعمل projet théâtral مش تكتب خاطر أنا الكتابة نتعب. دونك قُلت لهم sur quoi je vais travailler وقتها روحت لتونس بالزهر نلقى le journal في الدار. Et je me suis dit bon là يظهر لي كاين يغمز هو ما كنتش نجيبه لكم للأسف ما نجمتش نجيب السنة فيه أما نلقاه أي نتاع أنا راهو en plus هو le journal نيديا تعرفوا il est en marron وفيه une tête de monstre وعينين هكا كبار وزرت يغزر لك نتاع هيا كيفاه تصدم هيا برا قلت له نصدم. Donc j'ai fait mon mémoire de master بالكرياسيون هاذيك دايوغ خذيت أحسن جايزة أحسن عمل وما ندرى شنو. دونك جي كومبري كو فيها ما يتخدم. من بعد رحت لتونس كلمني رمزي عزيز من سونتر دار دراماتيك نتاع أريانا قال لي عندك شي مشروع رانا نحبوا نخدموا معاك و on veut collaborer avec toi en tant qu'artiste والكل. قلت له والله عندي بلا عنوان مازال كي كملت هنا في لانجلتير سيتي فريمون ان سوكسي في لانجلتير معناها. دونك تحب شي نعملوها هي وجات المدام والمدام كيفاش شنو عيطوا لك المدام؟ المدام سيدتي كيفاش تقطعوا انت وياها ولا تعرفت عليها ولا ليكول دو لاكتور احنا صوص ديكور. عاملين مدرسة الممثل في المسرح الوطني. صاحبات معناها انتم زميلات دراسة مانيش فرد برومو لا. مش نفس الدفعة. لا بعتوا برشا نيديا كمان. أنا نعرفها كمان من قبل إيه. خاطر تفرجت لها في اسم الأب فنعرفك معناتها بالوجه وحضرت على حضرت على كل معرض. En fait Untitled c'est une série de coïncidences ديما هكا درا شنو يصير يا أخي تلقى une rencontre يا أخي تروح تلقى قدامك يا أخي تمشي تلقى سارة كاين تعرض مراجعة 448 psychose donc tu te dis ça j'ai encore envie de parler de ça الكل هكاكا معناها صار le projet. وكلمتها je l'ai vu sur scène en plus مع نعمان حمدة في غدا وهناك تفرجت فيها. il y a un truc نيديا un truc particulier الحقيقة معناها. donc je me suis dit bon خلينا نقول لها أنا ونشوف شوفوا يا أخي كهو من نهار الأول كملت جيت تعمل في أوديسيون جيت تعمل في أوديسيون عملت لوديسيون بعد ما فات لوديسيون كملت في الطويل تعديت في الطويل ده كمان لوديسيون كمان كل شيء وقاعدة هكا على كرسي قاعدة على كرسي تستنى هي تنتظر ما نعرفش واش تنتظر جوست قاعدة على كرسي وتغزر هكا. قلت شارع هذيك هي en fait مش في لوديسيون خرجت بعد لوديسيون. قلت لها هيا ساتودي كون كومونس ا فيغ سو بروجي انصامبل وانطلقنا معناها. عاودنا عاد احنا نص مكتوب لوحنا النص عاود من الوجديد اخدم على التيماتيك اخدم على البدن اخدم على ندري شنو هذيك نيديا تعرف تحكي عليه خير مني. هو في الاوديسيون en fait ce qui était باهي اللي ما on dirait ماهيش اوديسيون. هي قالت لي راهو إجا باش تعدي اوديسيون فما بنات معناتها اخترتهم وكل وكي خدمنا ديريكتومون تحطينا تقول وركشوب ولا ماستر كلاس ولا دوكو انا ماشيه فما في راسي اللي متاع لازمني اوبيراسيون سيدكسيون لازمني نعجبها. من بعد ذيك كلها تنحات ونخدموا كاينه بالحق وركشوب ومع بعضنا البنات محلاهم هما الكلهم كل عملنا برشا جو. ومن بعد وقتاش رجعت الاوديسيون اللي هي البارتي الثانيه بالوحده تدخل فما بارتي من النص بعثته لنا بالوحده تدخل وسوا تتكلم سوا تحفظ وتقول وسوا تجست وسوا فوالا. وقتها تحطيت شويه في فهمت اللي خرجوا الناس الكل وهي لاتيتود نتاعها زاد جونتي وتضحك وتتبسم ومحلاكم وماهيش كلي نتاع هيا وريني هاي اش تعرف تاع سيتي با سا. دونك بعد حتى كي حتى كونت ال رياجي ماهيش هك النوتر ال رياجي الحاجات اللي نعملهم اساسا ما بلو على الاخر. وسالتني الحاجه خاطر ياسر مهم في انتايت باش نحكيو عليها اللي مهم ياسر اللي انا ارتحت نفسانيا برشا باش نجمت نخدم عبد متقلق نفسانيا ياسر سينو راهو برشا راني تعبت ياسر برشا. انا دايوغ معناتها يعطيكم الصحه انت ولبنى ومروه فرجاني لاسيستونت ولبنى مليكه لا لبنى مليكه فوالا وغايث ليكيب الكلهم ياسر من لوديسيون. مروه اللي تي بيانفيونت قالت لي راهو ناديه لازمني نقول لك راهو البروجي هذايا سالتني علاش تحب تعملوا ما السؤالات الكل بعد قالت لي راهو لازمني نقول لك راهو بروجي ياسر كاسح والبروبو صعيب على الاخر بسيكولوجيكمون فودغا سو بروتيجي فودغا تو بروتيجي سامحني. دونك هذاك الكلام كله عجبني نتاع حد اللي يخمم على البيانات نتاعي قبل كل شيء. انا
معناتها سي في عجبني على الآخر الprojet mais زاد فرحت بالexpérience نتاع الaudition قُلت بعد تكلمني ما تكلمنيش بعد بعثت لي mail هي بعثت لي mail وأنا كلمت psychothérapeute اي elle a démarré أي une thérapie. رافقك معناها أي. عملت باش رافقك طوال أي. العمل على المسرحية. أي. أما هي ديجا من بين الحاجات اللي عجبتني في المسرحية كمشاهدة وكمهتمة بالموضوع متاع الsanté mentale هي إنه جينيرالمون موضوع الاضطرابات النفسية أو العاطفية ولا المرض أو القلق depression تم تناوله معناها في الأعمال الفنية والمسرح بالذات تناوله برشا مرات. أما فما نوع متاع جوستاس وأنا إيه بالمجد نحكي ثما نوع متاع جوستاس هيك اللي إحنا ساعات كي نحبوا المسرح من حقه هو يمشي يستعمل أدوات إبداعية معينة كيما مثلا المبالغة كيما مثلا فهمت من حقه من عنده أدواته سواء في كتابة معناها النص المسرحي يستعمل مونولوجات وإلا على مستوى الأدوات معناها التقنيات وكل شيء. لكن أحيانا ينجموا يطيحوا في فخ التضخيم وتواجه مواضيع هكا بالحساسية هذه معناها باش تمس مسألة كيما الفولنيرابيليتي هي حاجات راهي كيما قلت انت معناها خيط رفيع وخيط رفيع بين يضربك الضوء ما يضربكش صحيح بين يضربك الضوء ما يضربكش الضوء هيك هيك الجوستيس هذيك هيك مطلوبة. قعدت نتسائل وانا بعد نحاول نقرا المسرحية قعدت نتسائل هالجوستيس جاية زعما على خاطر هو مبني على مذكرات بالحق نتاع مولاتهم هالجوستيس جاية زعما من الفيكو نتاع نساء كي كونيس وهذا من الأسئلة راهي ترافقنا حتى لبرا المسرحية أنا مش أسألكم أنتم أما هي ترافقنا معنا في برشا حاجات. نعطيكم معنا مثال مثلا نبداو نحلوا في البيانات نمشيو نعملوا دي فوكس جروب لي كارتي بوبولار مع الأطفال ونروح هنا بك الصغيرات في بدنك وفي عينيك كمية العنف اللي موجودة في لا فيولونس يوربين اللي موجودة في نسميهمش الأحياء معناها متاع الضواحي الغربية والجنوبية متاع تونس هذوم صغيرات هكا ما نقدرش نستنى فيهم كيف وبعد نرجعوا لهيك الديستانس ولا سميها ركول عرفت متاع الكاسكيت متاع المؤسسة الصحية أو الطبية اللي خلقت نوعا ما بالنسبة لي هذا رأيي أنا أتحمل مسؤوليتي نوع من الفجوة في التعاطي مع معاناة تاتنا خاطر مش معاناة واحدة معاناة تاتنا. فأنا وليت أصلا فكرة ياسر شفتها بشكل هكا معناها عفوي أصلا شفت بالحق متاع إيه فشنو نحكي أنا يا ربي تفهموا فيا ولا تفهموش فيها كي سورتو مثلا فكرة لابروش بيوميديكال يعني المقاربة مع المبنية على العلاج هذا بالدوات على فكرة مثلا على فكرة الإكزيل على فكرة المنفعة أنه المريض النفسي أساسا نحطوه في إكزيل اللي هي ديجا الشخصية من في بارابورا كوا معناها اسكو سي هل بالفعل الصحة تتطلب ذلك ولا سي لا ستيغماتيزاسيون سوسيال هي اللي خلقت هالمنظومة هذه وحاسيلو دخلنا في دوامات ونحس اللي لو فيكو دو فام عنده قدرة دو ديكورتيكي عن طريق معرفة حسية معرفة مبنية على التجربة هيك اللي تعطي نوع من الجوستيس. أنا واحدة من الناس شفتهم في المسرحية هو يظهر لي من ملي بدينا نخدموا على المشروع من أول حاجات اللي عملت فيهم بحوث جوستومون هي المؤسسة خاطر l'institution clinique et tu enfin il y a toujours les références tu as Foucault tu peux pas le louper تقرا تفهم تحاول etc tu rationalises après تجربتك الحسية والجسدية للشيء ما عندها حتى علاقة بالديسكور الكلهم c'est autre chose donc la justesse وجابريسي برشا كي تقول لي فما د لا جوستيس المسرح حاجة رائعة المسرح حاجة جميلة جدا على خاطر يعطيك لي زوتي qui te permettent justement une espèce de distanciation donc تخلي خاطر من غير لي كار هذيك راك تغرق ما تنجمش باش نحطوهم قدامنا المذكرات كل يوم يوجعوا ياسر من الحق مع فما وجاعة كبيرة فيهم اللي كان باش تحطها كل يوم قدامك وتبدا تشد تنوح ما عادش تخرج منها معناها اي وانا نمن بالكاتارسيس دون مانيير او دون اوتر نمن انك تمشي تتفرج فما حاجة تخرج petit and fair and violence and whatever it is mais فما حاجة une espèce de catharsis اللي من غيرها هي فماش تجربة مسرحية أنا نحس هكا زادك الرأي ونتحمل المسؤولية ف le théâtre te permet les outils de باش tu traites la chose il y a un traitement oui et le traitement passe par les outils du théâtre
اللي هما أنا في approche théâtrale اسمها new dramaturgy اللي هي مبنية على الممثل، الجسد، الصوت، الصورة، الإضاءة etc. دوك عندك 50 élément أنت باش تبني بيهم ان سبيكتاكل. الهدف مش إنك تعاود لو فيكو، ما كاينش علاش نعملوا في مسرح، حطوا نمشيو نعيشوا الكل اللي يحب ولا يعرف عارفين يصير. المذكرات نقراوها والله خرجوا مذكرات وسي تري بيان اكري اون بلوس ساره جربي الا ليتيرير معناها وتكتب ياسر بالسمح معناها المذكرات لازمهم يخرجوا نهار باسكو elle écrit trop bien donc et c'est poétique et c'est vrai et c'est du vécu. سي ميتافوريك aussi. اي سي تري بو. مم. دونك تولي تقول انا المسرح شنو باش يعمل؟ المسرح جوست سي اون تونتاتيف باش دو دو ترانسبوزي روح الحاجة باش توصل لها وكها، باش أنتِ كي تجي تتفرج tu n'as pas besoin de passer 10 سوايع ولا 10 أيام في asile psychiatrique باش تفهم هو شنو، ترجع لك روح الحاجة et donc بدا المبحث من غادي. Et on a beaucoup travaillé sur les objets, sur le texte, sur le corps, sur كيفاش بدن يهز هالحاجة هاذيك، معناها معناها في البدن ما تنجمش ترقد، الانسومنية راهي وي حاجة عجيبة معناها. Donc c'est beaucoup de vécu. سي بوكو دو فيكو. اما لا ديستانس مهمه بور لي ميدسان، Certainement. Mais le خاطر سينو ما تكمش مش تروح كل مره تروح باللي هزيت وراهو تموت. ضربت الميكرو سامحوني. من تموت وتضرب الميكرو نص. دونك لا معناتها بروندر دو لا ديستانس والا هي ان فيت انا تظهر لي كأنك تبدل العلاقه. ريت معناتها كانها تجربه حسيه في المسرح، لا في الميدسين تجربه فما كادر معين اللي هو مش لازم يكون اقل اهميه ولا مي مهمه ديستانس. وحاجه اخرى لا بسيكياتري راهي هو لو تيرم انجلي ما نعرفش كالتشر باوند، مربوطه برشا بالبلاد وبالثقافه حتى الاجتماعية والثقافية حتى النوع متاع الديلير. مثلا مش كيما الماني سكيزوفرين كيما تونسيه سكيزوفرين بالضبط، با دو تو لي ميم تيم، مش نفس معناتها ان بسيكياتر يليكزيرس في المانيا حتى لو كانوا تونسي بالضبط ماهوش باش ينجم يجي يليكزيرس في تونس. بالضبط. خاطر أنا قلت لك أنا في حي فلاني مع البنية فلانية هذا سكينة عمرها 9 سنوات، هذا سكينة تتواها خرجت لي في الفوكس جروب، قالت لي أنا باش عندي صاحبتي باش نشلطها. وين صحيح تقول لي ديستانس وما ديستانس بنيتي عايشة خير. هو تنجم تلقاها شادة سكينة في ألمانيا مي بوغ دوطخ غيزون ولي ديبون تاعها أخرين واسمهم حاجات أخرين دونك وي مش كيف مش كيف. وهي هذوما الحاجات من منظور معناها من منظور فيمينيست على السوجي هذا يقع عن سوجي بالنسبة لي بيغمون معناها خاطر اليوم على فكرة الهوياتنا اللي احنا نسألوا فيها هالأطر الأبعاد يعني متداخلة الكلاس الجندر السياسة الاقتصاد الدنيا اش تخدم شكونك انت وكل معناها متداخلين و tu ne peux pas les dissocier كاش بمجهود فكري وبرشا ركول باش تنجم تفرقهم من بعضهم. اما هما كيفاش يفرزوا شعورك انت ولا كيفاش تتاثر انت بيهم وتاثر فيهم هما بطريقه عضويه اصلا داخله في بعضها. نعرفش كان الفكره تفهمي فيها شنو نقصد. فكره اني انا مرأة وتونسيه وعندي الهانديكاب مثلا وقاعده هنا ونخدم خدمه فلانيه ونخدم على العنف هذا كلهم مع بعضهم يخرجوا مثلا غشي في لحظه معينه او احساسي. يعني فكره المشاعر كان هي الموضوع اللي نحكيو عليه ما نجمش تي ديسوسي من الابعاد المداخله لهذه الكل. اي فهمتها خاطر انت جبت الفكره انه قلت الطبيب الالماني مش كيف الطبيب التونسي اي مش والمريض في المانيا مش كيف المريض اللي في تونس زاده او باش ما نقولش زاده مريض او الشخص الانسان واحد وكل. اما حتى نجموا نسالوا مروه الانتايتلد اللي في لانجلتير ماهيش كيما انتايتلد في تونس لو تكست فوالا ديجا اول حاجه انتايتلد في لانجلتير فيها بيرسوناج برك انتايتلد في تونس فيها زوز باسكو ديجا اون سنتي كو سيتي تري تري امبورطون انك تسمع صوت الطبيب في تونس وهذيك ولبنى مليكه معناها لبنى مليكه لبنى مليكه ما تزيدهاش ديزادجكتيف جوغ لبنى مليكه ايبيتيت في روحها معناها لقب صحيح سان كونسيبت لبنى مليكه دونك فورسيمون تخدمت الحاجه ياسر بصحيح من الدقيقه الاولى مي ان توكا
culture bound خاطر البدن en plus خاطر في l'Angleterre تخدمت avec une comédienne هاي japonaise donc le langage physique est très très différent أما culture bound حتى في الريسبسيون نتاعها خاطر غادي العباد عندهم معرفة الحقيقة معرفة أكبر بمؤسسة الصحة النفسية وي باش معناها مريض نفسي بشنو معناها لو ديagnostic الفلاني ما نحبش نسميه لو ديagnostic خاطر سميه دي زيتيكات وانا ماذا بيا مانيش غادي et je ne suis pas qualifiée pour le faire en tout cas يعرفوا العباد ils se reconnaissent dans ça وي هوني العلاقة ياسر في العباد اللي جات تفرجت en tout cas التوا ياسر العلاقة اللي beaucoup plus viscérale organique brute طول يحسها طول بالضبط معناها في الجواجي ما فماش هي تحكي هي عليها انت فماش بينك وبينه ديستانس نتاع هذاك التعالي والأسود المعرفي وهذاك صحيح لا تعيشها طول معناها والرياكسيون نتاعها اكبر مثلا في الانجلترا خاطر المسرحيه فيها من الحاجات اللي نحكيو فيهم هو لو تروما سيكسوال هي اللي ما يتسميش برشا ما تقولها هي شو فكره الكونسنت اللي هي تقول لي ما توا ما تحكيش فيه في تونس شو معناها كونسنت ما انك تقول ايه نحب معناها والبقيه الكل ومعناها لا ايا كان ايا كان الاطار اللي انت فيه في الانجلترا سا باسي دو سا كولي دو سورس العباد حكى فيه وموضوع مسكر والناس الكل تعرف معناها كونسنت ليميت سا ابخي في المسرحيه 3 مينوت بون باسكو الوقت في تونس لا تو رياليز لامبلور انا عندي صحابي ولاد يكلموني يقولوا لي انا راني عمري في حياتي ما توقفت وخممتيه الموضوع ويظهر لي توا باش نرجع العلاقات اللي عشتهم الكل يبدو اني لازم نخمم معناها tu te dis oui bah oui bah oui bien on parle de ça donc ما تنجمش تخرج حاجه من الكونتكست نتاعها كل شيء كونتكست الوقت كونتكست والبدن كونتكست واللغه ميرسي يعطيك صح واللغه فكرة اللغة مهمة برشا على خاطر وي سورتو صحيتي يا عملت هكا يلا الله يبيه اللي برشا بالله تشربوا في كتاي قبل ما يبرد صحيت والله صحيت باش نزيد اي ما غير ما نباسون فكرة اللغة زي ياسر مهمة كان نتذكر معكم يعني وقت اللي أنا نعمل في الريشيرش في السوجي هذوما حتى نجي جبت على موضوع مثلا لي تروماتيزم ولا لي سوكيل بوست تروماتيك فيما يتعلق بالعنف والجرائم المتعلقة بالعنف وتحرش والاعتداءات الجنسية وكذا وكذا. المشكلة إنه وقت اللي تبدأ الأرضية المعرفية جاية من بلاصة والمشاكل جاية من بلاصة المشاكل بوتوم اب يعني المشاكل جاية من التراب فهمت من الفكرة متاع الناس والمعرفة جاية من بلاصة أخرى المعرفة مستوردينها وكل استوردوها بلغتها يعني لغتها هي الكود دو كومونيكاسيون نتاعها معناها بسميها بعناوينها والفيكو من هبط من الجواجي ما نحشيش وريشو كما قلنا وفيكو اصلا ما تسميش في اللغه المحليه ما تحكيش عليه فمازال ما تسميه ما وليش عنده مسمياته اللي هي المحليه نتاعو كل فالفجوه هيك فجوه كبيره جاب كبير واللغه هي اللي تلعب الاداه مره في هذا الكتاب مزيان محليشي منه هو مؤلف جماعي يحكي على فازة موضوع اللغة يحكي والله من ظهر لي ما عنديش الحق نقول اسمه معناها هو كتب اسم أنونيم أي ما واحد من المقالات يحكي على تنقول لكم شو اسمه شو يقول لحظة وسع بالكم معي خاطر اسم فكرة ياسر سمحة يحكي على مثلا على فكرة الخروج من الخزانة فكيحكي هو على الخروج من الخزانة كوير معناها جاي وليد من جين يعني من الجيل اللي أصغر مني منا إحنا كل يقول هو كي يحكي على تجربته يقول أنا كبرت وأنا نتفرج على البرامج أجنبية كيفاش تسوق ولا كيفاش تصور إنه هيك الخروج من الخزانة وإنه فما كوميونيتي باش تستناك وكل برامج محليها فهو معناها كي باش وعلى الفخر مفهوم البرايد وإنه هو باش يقول هيز فريند معناها فهمت وتعلم قال هو بيدو نسال أخته يعني تلما قا روحه معاه التصويرة هيكي فبيدو ولا يحكي بالانجلي ويستعمل الانجلي والقاف الانجليزية هوية حتى دي نهار اللي عمل الخروج من الخزانة في الواقع متاعو كلاش البوق لا يقرأ يكتب لأنه اللغة أوكي تجم تستوردها تجم تحفظها تتعلمها أما لا باش تلقى الكوميونيتي لا التراك
معناها واحد لا تلقى الشوارع هذيك لا تلقى الجاي فريندلي سبيس لا نص قاع أمه في الوقت. الكوجينة خشبته بالشلاكة على راسه. إيه. وهو يكتب ياسر مزيان سائل سائل في بدي خلينا نقع مازلت عندي آه، الضغوطات النفسية اللي تعرض لها بعدين كما يحكي هو يقول 4 سنوات بعد ذلك اليوم المشؤوم يمكنني القول بأن الحياة علمتني دروسا قاسية وأصبحت معناها اليوم معناها بالسيف من عليه لازم ينظر الأشياء بعدسة مختلفة بالسيف معناها قال لك عادة ما يصور هذا الخروج من خزانة كلحظة تأسيسية سمباتيك. قال لك أنا عندما خرجت من خزانة أهملت ثقافتي هويتي العربية لغتي لم أعد أتكلم الدارجة التونسية لم أعد أستمع للموسيقى التونسية مثل المزود لم أعد مهتما بالتعرف على أجدادي ولا التاريخ متاعهم. وكان الخروجي كله وفق كراس شروط أبيض أضفى طبقة أخرى على هذا الخلاف والقطيعة مع ثقافتي والمحيط بي مثل بلغات أخرى مثل بلغات أخرى انتايتل ديجا فما برشا أنجلي. أي فما بيان سور ديجا قلنا البنية هذه زعما احنا صغيروك كنت قارية كي مشينا تفرجنا في المسرحية نسخلوك قارية إنجليزية قالوا لي أنا فما يسخلني صغيروك أستاذة إنجليزية. الحمد لله هذيك ما ليه تو عندها في بطن الحوت تتكلم كرواتي إيه ايطالي لا إيطالي شويه كمان تونسي فرنسي انجلي مصري لبناني لبناني. ليه تتكلم لغات تريز انتيريسون. هي ان فيت انا ديجا اللغه نتاعي فيها برشا لغات معناتها انا توا كومون جو كومونيك بالفرنسي فوالا ديجا هذا هو فما فرنسي ودي فوا ساعات سورتو مع مروه لونجلي ولا يخرج لي خبريك شنو جو سوي با شور جو سوي با شور دونك فوالا مي المهم اللي الفايده تخلط. انا ما يهمنيش كلمني باي لغه الفايده المعلومه وصل اي لغه معناتها مثلا فما عبدك اللي يقول لي احكي بالعربي لا ما يهمكش فيا باش نحكي فايدة نوصل لك المعلومة وكهو انا انا هكاك ونحب اللغات نحب الصوت الموزيكاليتي متاع اللغات نحبهم مثلا نسمع برشا اغنيات روس جيم بيان الكرواتي يعجبني برشا زاد حتى النغمة متاعو كيفاه هكا نحب الموزيكاليتي نتاع حتى لهجات مثلا ديما في الصون محلاهم كي تسمع حاجات دونك اللغة ياسر نحبها أما سورتو نحب لو فات اللي هي توصّل الفايدة. هو مبحث اللغة في untitled ديجا الجورنال مكتوب بالعربي والسوري وشوية بالانجلي وي وكي خدمت عليه في الانجلتير ترجمته كل الانجليزي وي باش نجم نخرجوا منه النص الانجليزي من بعد عاودنا رجعنا ترجمنا النص الانجليزي بالعربي معناها حاجة مبحث اللغة طويل ياسر. الحاجتين اللي يظهر لي ياسر مهمين ان توكا انتريسون بارابور اللي نحكوا فيه هو اولا انك تلقى لغتك ما فيهاش كلام يتحط على الحاجه معناها مثلا طول الديسكور نتاع الطبيبه في انتايتل تقولوا بالعربي وبالفرنسي وتقولوا وترجم وسيتي بوكو دو ترافاي كيفاش ترجم لي سيمبتوم يتقالوا بلغتهم خاطر هما لا ترمينولوجي تعملت بلغه ماهيش لغتنا و ميم طون تقربوا سوف كو ما عمرك ما باش تلقى روحك معناها مثلا انك تقول هوموفوبيا مع ترانسليتيراسيون ماهوش ترجمه حقيقيه دونك انت دو توت فاسون لو تيرم مربوط بثقافه ماهيش ثقافتك دونك سوا تقبلوا بثقافته وتفهموا دون سون كونتكست والا عمرك ما تنجم تعبر عليه دونك كي تحكي مثلا ديسمورفيا ما تلقالهاش تعبير ديسمور باش تكتبها ديسمورفيا اما هي المعنى مش ديسمورفيا على خاطر الاتيمولوجي صحيت الاتيمولوجي تاير دونك يافي سا ديجا كيفاش ترجع الناس دون سون كونتكست تونسي وتحكي مع العباد اللي تجي تتفرج من غير ما تبعدهم خاطر ما تحبش تبعد العباد سي با لو بوت معناها تحس نوع التغريب اللي كنت تحكي عليه جوستومون مي او ميم طون تقعد فيديل او كونسيبت باسكو سي سيانتيفيك مش لعب معناها سي كلينيك سي سيانتيفيك سي ميديكال وي بيان سور يا توت ان جارغون لازمك تحترمه معناها تجي تبدلوا كيما انت تحب لا دو ان اي دو دو واللي هو اهم العبد اللي يعيش في اون كريز بسيكياتريك ولا بسيكولوجيك ما يتكلمش كيما نتكلم انا وياك بيان سور العلاقه بالكلام ما عادش يوصل وما يوصلش وما تلقاهش ولقيناه ياسر ما فماش تري كلام. ماتيريال ديجا مي توا في اللغه بالذات نتذكر في دون لو جورنال يا دي بارتي اللي ساره اللي شخصيه ساره من بعد بتاثير الدواء ولا بتاثير الازمه تولي تكتب وتذب
معناها تكتب وتخلي دي بلايص فارغين وتلقاه تخوي لو تكست وتلقى دي بريب دي معناها كي خدمنا على ماني في النص لا ماني سيتي اون اكسبيريونس فيزيك il fallait trouver l'état physique نتاع عبد ما ينجمش يقعد على كرسي ما ينجمش يقعد يركح كيفاش يولي مخك فيه نفس لو جيستوس هذاك لو موفمون نفس النمط هذاك صحي تلقاه في المخ اي دونك يا توت اون بارتي باغ اكزومبل في انتايتلد اللي الكلام عاد تولي تعاود فيه تولي تلقى اون ريتميك اون ميوزيكاليتي اللي هي سي اون مانيير دو راكونتي لو لونغاج اللغه كيفاش تنجم تحكيها بها اما هي تولي اون اكسبيريونس ماتيريال دونك مهم ياسر مبحث اللغه في العلاقه بالتعبير عن مهمة ياسر ومهمة فاللغة ما نجوش نحكي على فكرة ما إنه على إنه اللغة حتى في علاقة بالتعبير عن المشاعر ونرجولها يمكن تسييسها أو يمكن التفكير فيها هكا من هنا كان المصطلح متاعي ممكن بين صعيب أما يمكن التفكير فيها سياسيا يعني مش معنى هاي التفكير فيها سياسيا هي تنجم تكون هل عندنا نفس المشاعر إحنا نسوا الكل نساو الرجال فهمت معناها هذا سؤال كبير مع التقدم في العمر تبين الآثار متاع السوسياليزاسيون يعني صغيرات عمرهم 6 و7 سنين حاجة 12 و 13 سنة حاجة أخرى هذه الفوارق الساعة تبين الساعة مع العمر متاع احنا نقرب المراهقة واحنا بالرسمي بدا يفرق معناها نعطيك مثال على التعبير عن المشاعر باش نكونوا بريسي ونشوفكم انتم كيفاش تفعلوا مع الموضوع تجي الصغيرات وتحكي لهم معناها هل فما بالحق فما صفات متاع بنات ولا ولاد ولا الصغيرات ما يفهموش فما وليد معناها من علينا في الأسامي وليد عمره 7 سنين جا هو خيته باش يشارك هو فما نشاط في الجمعية نهار لحد باش يجي كي بعد أنا باش نقسم بنات ولاد ما فهمش أصلا لم يستوعب التفرقة أصلا هو علاش ما تخلينيش مع أختي نحب نقعد في الفريق الآخر هو أصلا ما فرقش في راسه إنه يحب يقعد في جروب الأولاد والبنات تطلع شوية في العمر 13 14 سنة 15 16 سنة المشهد فيزويلمون يتبدل يدخلوا الأولاد 15 سنة يعملوا يدخلوا افيك لوغ هرمون صح والبنات يدخلوا افيك لوغ هرمون كاسكيتات راسهم في القاعة عينيهم اللوطة يعملوا بلوك يقعدوا التالي ويعملوا واحد يقعدوا سايد باي سايد هكا جنب بعضهم ما يغزروش العينين بعضهم البنات يدخلوا يعملوا هكا حليقة شدتين بعضهم وتعطيها كعبة حلوة بدي لك بالرسمي سوليداريتي فيمينين وكي يتكلموا بعد هذا على المستوى حتى الشكل الكل وكي يتكلموا أكيد الواحد يقولوا لك البنات طول تسألهم تقولنا مع السلامة والمشاعر البنات يبكيوا والولاد ما يبكيوش أطفال صغيرات كلهم يبكيوا صدقني 4 سنين يبكي الناس كلها تبكي عامين كلهم يبكيوا 9 سنوات وانتي طالع أول حاجة تقول لهم أنا بنية نبكي ما خويا وليد ما لازموش يبكي ما لازموش هي سيرتو المهمة خاطر الوليد تقال له ما تبكيش الوليد تقال له الراجل ما يبكيش هذا فلا نامبورت كو احنا دونك هو سينو كان يحب يقعد يبكي على روحه مسكين 12 13 فيزيكمون يبكي مونتالمون سوسيالمون ما يبكيش اكزاكتومون وهذاك اللي حظ عملت ان اتولي مع صغار دي زيميغرون نون اكومباني في فرنسا وهكا تري ناتوريلمون حدينا بدا ليكزارسيس صوروا بدن على القاعه انا نخدم على توا في بروجي جديد نخدم على لو تروما امبوديت في البدن وين تحسوا لو تروما اي كومون البدن لورغان يحكي على لو تروما دونك قلت لهم باش نصوروا انكور سور لو سول صوروا بدن بزهر هما 11 وليد وطفله صوروا بدن راجل قلت لهم بيه اجا نردوه بدن مرأة اول حاجه عملوها لبسوها بلالط وحطوا لها ساكما قبل ما يتعداو للثدييات هيدا الجسد في حد ذاته قبل ما يتعداو للبدن خاطر ساك وبلالط سافا ساك وبلالط مرأة ولات ولبسوها تالون et là ils commençaient entre eux à se poser la question يا راجل ما يلبس ساك لا يلبس اما شكل الساك اما et tu as مشكله كبيره في مرأة وفيمينين فام والا فيمينين وخشت بعضها تماما بس يغزروا لي نتاع يلوج على اجابه والله ما عندي قلت لهم اجابات معاكم في التمرين انت جست سالت كيستيون اي حرفت نردوا هذايا البدن نتاع مرأة
et tous les stéréotypes نتاع شنو معناها بدن نتاع امرأة يبداو يخرجوا et c'est social. راهو البيولوجيك معناها إنهم عملوا لها des seins pour utiliser un terme moi des seins ووسط وأرداف خاطر عملوا لها أرداف بيان سور تحس صغار خاطر شبيك دونك الأرداف جاو beaucoup plus tard. أول حاجة الساك خاطر تحس فيهم الحاجات نتاع عائلتها البلالط خاطر elle doit être belle quand même c'est une femme والtalent pour avoir un peu la taille fine. تما لي زيتيكيت لي على ليماج كوربوريل ابسوليومون اللي انت المثال اللي حكيته اللي تري بيرتينون اللي هما مرتبطين بالحق بصورتنا. صدقني حتى انا في لي فوكس جروب طلع شيوخ يحكيو ما يحكيوليش مثلا كي تقول لهم بنيه وليد مثلا كيما قلت انت يقولوا سان وفاس وواحد يحكيو مثلا على السمنه على الضعف aussi يحكيو على التدخين ومش تدخين. هذا بالنسبه للمراهقين معناها معناها سكي لي على فيمينيتي على ماسكولينيتي اما مش حاجه فهمت حتى لي زيموشن خاطر هو الراجل يتغشش سو باس يضرب اي والضرب خاطر هو سي اون بارلي دو لا فيولونس احنا اسونسيلمون اي والسهوله نتاع اللي هو ما لازموش راجل يضرب امراه اما كي تكثر يا خي ما يعطيها كفيف. Et j'étais là genre ils avaient 15 16 17 ans راهو وطفله où il y avait une fille وكنت تقعد تقول لهم علاه تعطيوني في كف ما genre je comprends pas pourquoi vous allez me gifler وهما ils essayaient de rationaliser ça. بعيدا عن فكره البحث والعمل على موضوع العنف والعمل مع الضحايا انا بيدي كنت نتعامل شامة بلا حتى جرام شعور مشاعر ترجع من بعد كي مشاعر ترجع من بعد ترجع لبدنك كي مخك يرجع لبدنك تفيق تتهد تفرغ توفى. الحزن يجي من بعد تحسن حزن يسري كي الحبار تحت الجلدة كيلو شم يسيل الدم والحبار الزايد يفيع والبقية يترشم فم موجود تراه ديما. سارة من الأفضل إنك تقعد هوني أيامات تحت العناية. C'est important de préserver ton bien-être. زيد خمم من المستحسن ما نعرضوش التحسن الملحوظ اللي عملته لحتى خطر. اليوم 25 فيفري 2016 حالتي ثابتة في السواد خارقة مستقرة. العباد النرمال طلعوا ما يحبوش كلاب وما يحبوش يوشموا ما يحبوش الصفر. فوالا أمينة عاملة مسكرة. شنو جا في مخك؟ هو مش في مخي رجع هي السين هذه. أنا ديما نحب نسمع التكست هذوما ديما سورتو توا رجعت لهم خاطر جمعة جاي باش عندنا ريبريزونتاسيون. أما هذيا بالذات ياسر تبكيني ياسر تبسني خاطر هي تجي في ان مومون معين في سين بيان ديتيرميني اللي فما ميموار هكا ترجع ديريكتومون بدني تحط في ايتا بيان ديتيرميني و اي عشان نحكي وانا هل لازم هذا الخسارات الفادحة هذه الكل فوق الليجيتيميتي متاع حاجات هي إنسانية؟ يعني تو أنا لازمني معناها سامحني بتعرض اللطف عليها الضحية الحقانية يعني اللي هي في المسرحية مش انت زي اسم الله عليك اللي لعبت الدور. هل تطلب أن يحصل كل هذا باش تخرج لنا حاجة
مناش كان فهمتوني هل كان علينا أن نسقط من علو شاهق إيش قال درويش هل كان علينا أن نسقط من علو شاهق إيش قال درويش وي وي سي يظل نعبروا رانا نحن نعبروا بطريقة عفوية و وأورجانيك كونت اون انفون معناها صغير كي توتر له أعصاب وتلقاه يتبلحط معناها في كارفور يتهز ويتسكك موافق علينا من كارفور مقاطعة في مغازان جنرال مقاطعة بني غلين بني غلين انكور ميو وتلقاه يتسكك يد ورجل ويحب على الحاجة يعبر لا سوسياليزاسيون في كو ما عادش تعبر هكاك خاطر otherwise you throw a tantrum مش حلو and the less the more you try not to throw a tantrum the more يكبر بيك الغل والشي والغلب والغضب والكلهم وتولي ما عادش تلقى كيفاش تخرجه دونك يخرج هو بطريقة أو بأخرى لأنه المشاعر تخرج أنا يظهر لي لا سبيل إليه تخرج في حبة تخرج في انسومني تخرج في عيط على عبد ما عملك حد شيء وما تقول له بالله سامحني والله راني ما قصدتش جوست جيت فيك زعما خاطر يخرج لازم يخرج ابخي انك تلقى الثنيه اللي يو channel it in a healthy way مش لا تضر روحك ولا تضر العباد هو اللي بارادوكسالمون لا سوسيتي ما تخليكش تعمله. اما انت كمروه نتخيل المسرح عاونك في الموضوع هذا ثم علاقه يعني انت في مروه توا لا انا شوها مليانه صغيره هنا شوها مليانه صغيره شوها بالعكس بالوقت جو سما لو طون ما كلمي اما كنت ليه نقول ونعيط ونبكي وكل المشاعر ديما فايض عليا هكا وانا نلم فيهم ونرجع فيهم الحاجه بلو سونتري دايوخ على الغضب غل كتبت نص لاج دو je sais plus maintenant 25 26 ans اسمه غل اول مره قريته جو ليم بوكو سان تكست سان دو مي تكست اللي دو مي راغ تكست نحبهم انا معناها اول مره قريته ويا دي سامي اوتور دو موا وانا كملت قريته هما قلت لهم هي كيسكو فوزون بونسي معناها ولا مغلغله على العالم والكره الارضيه والعباد والحشرات والنبات والسمي مغلغله على كل شيء مروه معناها قلت لهم برجوليه تجمش ما تعيشش غضب راهو في الحياه الطبيعيه البارح نحكي انا وخلود اختي في التليفون اختي تعيش لبرا قالت لي والله يا مروه العالم الكل فمال اي جو سي كو تو لو موند فمال قلت لها مروه فما فرق كبير بينك تو فمال وتحل الباب تلقى الكيس نظيف والعباد تحترم في القانون وكي تمشي تقضي قضيه تتقضى وبين انه لو موند فمال ديجا معناها راهو لا دولور كروز بروفونديمون اون نو وتخرج تلقى الكيس مسكر والاخر داخل في سونس انتردي يسب فيك وباش تمشي للبلديه ارجع غدوه ارجع بعد غدوه ارجع بعد غدوه وتاكل عاركه في الاخر والدنيا شاطت بالغلاء تخدم باش تخلص كريك راهو فمال من فمال معناها دونك وقت اللي يطيح الحيط على 3 صغار دونك مساله ما تمشاش دونك مشاعرنا انا بغلب هناك فكره دونك مشاعرنا مش معزوله على العداله على الظلم انا ديجا نقول لهم ماني سامحني مش طفل كبر وهو يشوف الهزائم والحروبات وهو يتفرج على الجزيره واقتلني نقتلك مش كيف اللي ماناش يجم يكبر على الانتصارات ما نتخيلش هذا يعطي نفس الرصيد نتاع المشاعر معناها حتى كخلفيه يعني وبروبابلومون راهو يتقال مهم زاد حتى انا عندي خويا معناها il a beaucoup de mal à s'exprimer beaucoup de mal à exprimer معناها يلم وقت اللي ترشق ما عاد في ما يتلم et pendant longtemps تقعد تقول هو خاطر ونهار تقرر انك تقول بالله لحظه حبس الضرب خلينا نفهم هو منين جاي et c'est très dur d'être homme dans cette société ياسر صعيب انك تكون راجل ياسر ثقل على المسؤوليات وثقل على التصوير اللي محضرينه لك وثقل على الشيء لازمك تهزه وانت لازمك راجل الوقت الكل فالحمد لله ما ريتش راجل سي تري دور كمان دونك يظل لي مصعبين هي لا سوسيتي ياسر تصعبها ذكرتني في حاجه جوست بالله والله مروه تجيب لي فكرات فيني واش نورمال في بين الحاجات اللي كنت البيانات مناش كنت نذكر كالعام كي صار وهذا تو باش يرجعنا للمسرحيه وكيفاش تسكرت المسرحيه هيك العام ناش كنت ذكروا كي صار حادث نتاع انتحار في معتمدية العلا في القروان نتاع ديجان صغيرات وكي صارت حالة الانتحار لحقتها حالات أخرى وقتها بيان سور كوميتي ولجنة باش تحقق الموضوع كل من بين الحاجات اللي يعني طلعنا عليهم في البحث هما الحكاية هذه الموضوع هذا واحنا نراو في هل الكومبورتمون سوسيدير ولا على الانتحار
نقاو انا مثلا واحده من الناس اكتشفت حاجات بالحق، انا راني نكتشفها برسمي، نتعلم انا نكتشف الحاجات نقاو الكومبورتمون شي لي زام انت تو جبت واحد ماهيش نفس الحاجه راهو. تو في تونس راني نحكي كان في تونس النساء اكثر محاولات انتحار، معناها النساء يحاولن اكثر الانتحار، لكن الرجال ينتحروا اكثر. ينتحرون اكثر. كما انت الجمله خاطرني تستعمل جمله تري بيرتينون، شنو فازا مرة تشرب المغنيسيوم باش تنتحر، تشرب دبوس الجافيل، عندها دواء الفار تحت الكوجينه عرفتها. والأكثرية بالحق تستعمل الحاجات اللي اكسيسيبل للسباس نتاعها، يعني ما تخيلش ما تنوض على روحها بفرد مثلا في تونس فهمت واحد وكل فتشرب تستعمل الدواء، تستعمل مواد معناها مسمى حاجه كي هكا كل. الرجال باش ينتحروا يمشيوا الطرق نتاع انتحار حتميه اكثر. كي حاولنا نحللوا ونفهموا واحد وكل لقينا اللي احيانا النساء تحاول الانتحار ليس بغايه الانتحار، هي بالفعل تحاول في المحاوله بوغ اكسبريمي فائض ما من القلق او المشكله. ساعات بتشوفوا هيك البنيات خاطر هي مثلا مشكله تجي تكون عائليه، مثلا فما عنف اسري، ولا مثلا هي تعرضت لمشكله دراسيه فهي تحاول الانتحار، ما هي ريالمون مش ناويه تموت. يسافير كو الرجال اذا وصلوا لمحاوله الانتحار هما وصلوا لطرف، هما ما يتكلموش وبعد يغدر حتى الطريقه نوعيا. مثلا الشنق هي تعتبر طريقه نتاع انتحار ياسر اكستريم. جينيرالمون باش يموت، باش يشنق روحه باش يموت، مش كيف اللي باش يشرب الدواء مثلا ولا به. فالشنق ماهيش من طرق الانتحار يستعملوها النساء. وبعد مشينا نلوج ونقارنوا في بلدان اخرى وكل لقينا اللي بالحق معناها الراجل حتى كي تشوف شخصيات مشهوره ادباء كتاب يضرب رصاصه ياخذ قراره يكمل روحها في الحجر وتهبط في شو اسمه في الثامز، شو اسمها فيرجينيا وولف. انا ساعه جيم بوكو لا كومبيتيسيون اللي قاعده كاين. خممت اول حاجه جاتني ببالي سي اوريبل دو دير سا، اول حاجه جات ببالي قلت يا ربي الرجال افيكاس حتى في هذا اوريبل دو دير سا. مي اما هي المسرحيه وفات فما مانيش غلطه اون تونتاتيف. سارة حضرت معنا في العرض الثاني يا اخي، ولا تي انسان دايوغ سيتي ان مومون تري ايموفون. يظهر لي العرض الوحيد اللي فهموا فيه العباد بدون ادنى شك انه ساره ما انتحرتش معناها، والحمد لله لطف عليها. خاطر تعمل محاوله اون تونتاتيف دو سويسيد وتقعد على اون كيستيون ان بوان دانتيروغاسيون، وياسر صار حديث فيه على خاطر ناديه ولبنى يقولوا اللي ما نحبوش نوفيو بالقتامه نتاع العباد تفهم اللي هي دايوغ. لبنى بعد مفاوضات طويله جدا ولا تقول الا ان بو الا ان بو الا ان بو بوغ دير ما ماتتش. لطف عليها لطف عليها انكور اون فوا. اي فما اون تونتاتيف اللي البريود هذيك في حيتار ان توكا سي تري سيكليك. ولليوم تقول لك راني ما عمري ما كان راهو لا مور ني با ان اوبجيكتيف ان سوا. بالضبط لوبجيكتيف سي داريتي لا دولور. اكزاكتومون. دونك انت في وقت ما وقت تكبر بيك الوجعه تحب توقفها، تخفف الالم، تخفف المعاناه. شكرا. وهذا تعاطي، وهذه الفكره حبيت نقول لك حتى البحث هيك بالضبط الفكره اللي يوصل لها انه في المحاولات الانتحار نتاع الفتيات هما يحبوا يخفوا الوجع. هو احساس اكبر من اللي هما قادرين ولا سيميلي ولا واحد، وليس الموت. الموت مش موجود حتى في الديسكور نتاعهم، ما يعبروش عليه. نو لو ديس با نو لانونس با. سيتي اوريبل في ذولي 11 سنه عمرهم هكاكا. جيت فاق من بعدها برشا معناها تو تدي شنو ينجم يكون هز حمل ان انفون دو 10 في 10 سنوات بوغ ان اريفي لا. سي اوريبل معناها. فازي يسمعني احنا باش قيبتوا في الحلقه نتاعنا. اما احنا شنو العناصر نتاعنا اللي جبناهم؟ اللي جبت لنا الكتاب هذا. انا جبت النص الاصلي. وتحب تعاود تخرج لبرا؟ بيان سور نحاولوا. عنا مستدعينا لمصر ديجا. للاسف الشديد هو ان فيت خرجت الكرياسيون ومن بعد فينجز كروست ومن بعد مدير سنتر دار دراماتيك قرر الاستقاله. دونك كانت عنا اون تورني انترناسيونال باهيه معناها تعطلت. وي دونك توا ان شاء الله هون ريبرون عندنا موعد في مصر وقاعدين نخدموا على لا تورني معناها. نادية جبت حاجات بلو انتريسون. انا عندي توبي اي هذايا زربوط اسمه
زربوط توبي عندي توبي Parce qu'elle parle les langues, Nado. وزدت شويه باش نقول لكم توبي اور نوت توبي دونك arrêtez de me provoquer ياسر نحب فيلم انسبشن انسبشن. دونك جاني كادو هذايا اللي هو اتس ان اوريجينال ريبليكا منه وي حسيل انجليزي دايما مرسي عاود لي سامحني راني الانجليزي صعيب عليا. اتس ان اوريجينال ريبليكا It's an original replica, indeed. Thank معاها you. يلزم اليد مي جي با اسي ديسباس اي صح لازم تعمل هكا. ايوه فما مرة نتفكر وقت أول رونديفو مع مروة غيونيون بلوتو باش تحكي لي على المسرحية وقعدت تقول لي على سيت نوسيون دو حاجة ما توفيش وما تبداش Ah et la notion de loop et cette notion de fragmentation de la réalité où le بدن fragmenté où la réalité fragmentée où les idées fragmentées et la langue fragmentée où les émotions المشاعر fragmentées jamais tube de l'été يا اخي انا خممت في هذا وقالت لنا باش قالت لي مره لان دي زيكزارسيس اللي باش نخدموا على دي زوبجي انا هذايا جبته ووريته لهم قلت له مانيش نخدم به خاطر انا جو نفو با ريسكي لي حد يمس لي لوبجي هذا My totem. ماي توتم اللي هو لازم ياسر بيرسونيل ومن اللي تشري لي اي جيسبيغ اللي صنعوه ما مسوهش ما نحبش نعرف ما نحبش توصل تخمم في ما نحبش نعرف دونك هذايا يرجعني للغياليتي كي نروح جوست نقعد معاه سيت اوبجي ونحاول نخرج به اللي خاطر ياسر عشت معاها برشا صار ياسر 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 دونك هذاك اللي كي نمسو ارجع هنا وزاد نقعد في اللوب ولا نقعد نغزر له ونخمم فك اللوب نتاع راني اختصت في حاجه باش تبلعني. لطف عليك. Périodique, on travaillait beaucoup sur des improvisations. Et quand on fait l'improvisation, enfin, j'étais metteur en scène, mais en même temps, moi, j'interagis, باش نخدمها. Donc, je faisais un peu حاجة تفهمهاش interrogatrice, psy, une amie, sa maman, tu comprends pas trop. ونسأل وفما مرة سرحنا ديما تزلق بيك لا رياليتي لا فيكسيون حاجات ياسر كي يدخلوا في بعضهم سي ماجيك معناها ونذكر نحكي معاهم بعد يافي دي دو كوتي ان مومون تقول لي مرة تو بالحق ولا مش بالحق ونقول انت نيتي بالحق ولا مش بالحق تقول لي انا ولا ما نعرف بالحق ولا مش بالحق اي سيتي جوست فوالا بالبريود هذيك سيتي هذيك ترجع كتعمل لك ترجعني شوي كيما وقت التنويم المغناطيسي كان يصفقوا له ويعملوا له كليك هكا فوالا هي سي بسيكوماجيك وي معناتها مي سا مارش واللوبجي نتاعك جوست نرجع قبيليك على الجورنال انتيم فات انا عطاتهولي مروه قالت لي نجم قلت نحب نقعد بيه ويكاند هزيته ويكاند افيك بوكو دو سوان خاطر مروه ياسر خايفه عليها كجورنال وانا دوكو روحت خايفه عليه على الاخر يا اخي راجلي اللي هو سي ان غران فان دو مونغا وكل قال لي راهو هذاك لو مونستر يحكي على ان مونستر اللي كتاب هذاك كتاب اون فيت مونغا على كتاب اللي حلو يبلعو I didn't know that. Et justement, c'est ça le truc, ce qui était drôle. أنا نسيت باش نقولها لك c'est assez marrant. تبيدوا هيك النوت بوك نوت بوك وراه حكايه Justement, هذاك لو مونستر هو كتاب تحلو يبلع. حلو يبلع. جات ليدي نتاع كهاري بوتر يافي ان ليفر على مش البوتانيك ليفر على لي زانيمو وكلك اللي لا سين هاري بوتر كائنات دوك كائنات كتاب حسيلو يمسح عليه على الجنب باش يريد سينو ياكلك. أيوة yeah Harry Potter was a long time ago. ايه هكا تعرف هاري بوتورا أنا بعد هاري بوتورا فوالا هذاك هي raconte-nous cette histoire. انا يمنا بالله قبل عجبتني فكره انا ثم في علاقه بمساله هيك الديسوسي ولا مش ديسوسي بالواقع وكل ما كنتش نعرف كما قلت لك معناها سما بخي برشا وقت باش انا بيدي اعيد ترتيب تعبيري عن مشاعري انا كهيفه يا اخي لين في اكتوبر الفارط شاركت انا في مدرسه نسويه في انطاليا مع تقاطعات مع منظمه معناها اردنيه على الصحه الجنسيه والانجابيه والنساء وكل شيء كان فما تمرين ماهوش تمرين معرفي تمرين نعملوه اخر العشيه هو انه نحطوا يدينا على كروشنا كي وقت اللي احنا باش نحكيو على شعورنا اخر النهار نعملوا كل حلقه مسائيه بين النساء ونحطوا يدنا على كرشنا ونقولوا شنو الشعور اللي عندك ونتخلصوا باش احنا كيفاش نمشيو نرقدوا ولا نسهروا ولا نتعشيو كونوا خفاف وغدوه نجيو ما نهزوش هكا الثقه لانه كانت الحصص فيها برشا بوح وفيها برشا على الصحه وبرشا على النفسيه وكل شيء فكان ثقيل اليوم العمل اللي يكون فانا اصلا
وأنا في محاولتي وأنا نكتب على تجربتي بعد المدرسة استحضرت هيك سؤالك التمرين اليومي يقولوا لي شنو الشعور متاعك وأنا نتفطن المعدتي وكأنه معدتي هي اللي تخزن المشاعر ونتذكر كل المرات فيهم اللي أنا أكون مثلا قلقة جدا ولا أنكسيوز إنه كيفاش تضطرب علاقتي بالأكل ولا نولي نرجع ولا فهمت ولا فكرة أصلا كنت واحد يقول لي صف الشعور متاعك نحط يدي على بطني نحط يدي على بطني شوف بطني باش تتكلم فهمت هل لنا فرصة باش نلقى شكون يفهم كل مشاعرك المسيسة هذا السؤال اللي نسكر به أنا واي نوت علاش لا هنا يظهر لي دواء تريب لازمو برشا معرفة ولازمو برشا سمعان ولازمو برشا واحد ولازمو هو إذا باش نقفلوا هذا أي هو لا كريز ان توكا دون لا بياس تصير وقت اللي تبدا واحد دواء بيلون ورا بيلون ودواء ورا دواء اطلع في الدواء اهبط في الدواء باش تعاود تلقى تركيبه الشيميك المناسبه للحاله هذيك وطويل ياسر في التطبيب الوقت اللي يلقاو فيه لابون دوز وي في الوقت المعين ولا لابون كومبينيزون دو ميديكامون ايتترا واذا ما سحق له بيان سور لازم معناها انا ياسر نبهت انه مازالت فما ستيغماتيزاسيون للادويه هذه معناها جو ما عمرك ما تقول لعبد مريض بالسكر نحي الانسولين واجا نعالجك بالحب معناها لازم انسولين لانه الانسولين يصلح البدن وقت اللي ندخلوا جوستومون في الاضطرابات الكيميائيه وقت اللي ندخلوا في بدل دواء يزيد دواء رجع دواء هي اللي توصل الحاله من الانفجار معناها اللي تتقفل بعيد ميلاد ما حط لنا الموسيقى خلينا نقفلوا بها اي الموسيقى فعلا كل هو يفو دير موسيقى رياض البدوي معناها هو اللي خدم الموسيقى الأصلية للعرب عفور يا صديق il a essayé de faire un truc très simple pour raconter et la douleur et l'anniversaire اللي هي الولادة معناها دوك احنا تو باش نحتفلوا شوفوا باش نتذكروا العيد ميلاد اللي في المسرحية باش نحتفلوا بعيد ميلادي انا زاد نتاع 35 سنة عندي اللي سعيد وعيد ميلادي انا غدوة بالحق نو سي با فغي ليدي جت عليا راني فورها ما جت عليا I hope I did this right خاطر انا جد نكسر فارينا هاي لازم ننفخ عليها and you make a wish نتمنى أمنية يس نقد صاحباتها اما مش لازم تاكل نعاودو كلها ما تصيرش ما نقولش ملا في الكلمة تنفخ عليها ما تاكلهاش happy birthday عايشكم